Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Aujourd'hui, on va voir le marché des capitaux. On va traiter ensemble le marché financier. Maintenant, on va commencer par donner la définition. Les marchés des capitaux permettant la rencontre entre les agents économiques ayant un excédent de capitaux et les agents ayant un besoin de financement. Le marché des capitaux هو واحد المكان اللي كيلتقيو فيه كيتجمعوا فيه الناس اللي عندهم un excédent de financement وما بين الناس اللي عندهم un besoin de financement. Les entreprises demandent de l'argent de les investisseurs, par exemple les banques, les sociétés d'investissement. دابا غادي نشوفوا marché des capitaux. Marché des capitaux فيه جوج، فيه marché monétaire اللي هو à court terme قل من 7 سنين، وفيه marché financier اللي هو à long terme أكثر من 7 سنين. المارشي مونيتير كينقسم لينا لجوج، مارشي انتربانكير ومارشي دي تيتر دي كريونس نيغوسيابل اللي غادي نتريتيوه ان شاء الله مره اخرى في فيديو قادم ان شاء الله. لا بورس او بيان مارشي فينانسيير هو واحد المارشي اللي كينقسم لينا جوج ديال لي مارشي، لو مارشي بريمير et le marché secondaire. Le marché primaire, c'est le marché des titres qui sont proposés pour la première fois. وكنسميوه marché de neuf. Marché secondaire هو المارشي اللي كيكونوا فيه ديجا لي تيتر اللي كيكونوا تكرياو في المارشي بريمير وكنسميوه marché d'occasion. وباش نفهموا مزيان ونزيد نقرب لكم الصوره، لو مارشي بريمير فاش كتكون شي انتربريز عندها واحد البوزوان دو فينانسمون، كتخصص واحد الجزء من الكابيتال ديالها وكتحطوه على شكل دي تيتر. كيجيو لي زانفيستيسور اللي عندهم ليكيديتي كياخذوا هذوك لي تيتر. فاش كتكون هاد الانتربريز لاول مره كديبوزي دوك لي تيتر كتحطهم في المارشي بريمير. من بعد لي زانفيستيسور فاش كياخذوا هادوك لي تيتر اللي هما عباره على لي زاكسيون اي لي زوبليغاسيون، ربما انهم يقدروا يبغيو يبيعوهم لي زانفيستيسور وحدين اخرين بواحد الثمن اللي يكون طالع، اللي يكون غلا من باش شراو، غلا من الثمن اللي خداوه فيه لي تيتر، كيبيعوهم في لو مارشي سكوندير. هذاك الشيء علاش كنسميوه المارشي سكوندير مارشي دوكازيون، حيت ديجا لي تيتر اللي كيتكرياو البروميير فوا في المارشي بريمير كيتعاود ليهم البيع في المارشي سكوندير من طرف هذوك لي زانفيستيسور اللي كيشريوهم من لي زونتربريز اللي عندهم واحد البوزوان دو فينانسمون. دابا هادي واحد الشيما غادي نحاولوا نقربوا بها شنو معنية لي تيتر وكيفاش كتجرى العمليه وسط لابورس. الو الناس اللي كيمشيو لابورس هما لي زونتربريز او بيان دي بانك اللي كيكون عندها واحد البوزوان دو فينانسمون، كيف ما قلنا ما كتكونش قادره تفينانسي المشاريع ديالها. احسن ما تمشي تاخذ واحد القرض واحد الكريدي وغادي تبقى تعطيك لي زانتيغي، كتفضل على انها تمشي لابورس وهكا كتحدد القيمه ديالها في السوق، القيمه الماليه ديالها في السوق كما كنشوفوا في هذا الشيما. القيمه هذه عندنا سواء انتربريز او بيان بنك اللي عندها واحد البوزوان دو فينانسمون، كتمشي لابورس كتحط واحد الجزء من الكابيتال ديالها على شكل دي تيتر. هذوك لي تيتر كيكونوا سواء اكسيون سواء اوبليغاسيون. فاش كيكونوا الاول مره كيتكرياو كنحطوهم في المارشي بريمير، الا كانوا ديجا كيكونوا في المارشي سكوندير. هذاك الشيء علاش كنسميوه المارشي بريمير مارشي دو نوف. فاش كيشري منهم الانفستيسور كيشري هاد لي تيتر هادو اللي هما سواء اكسيون سواء اوبليغاسيون، كيكون متاكد بلي هذيك لونتربريز راه قادره على انها تكريي لارجون. كياخذ منها واحد لاكسيون وواحد لوبليغاسيون. اكسيون كيربح منها ديفيدون و اوبليغاسيون كياخذ منها لي زانتيغي. كيف ما قلنا لا تكرياو اول مره كيكونوا في المارشي بريمير،
الا كانوا ديجا كاينين كيتعاود فيهم البيع. يعني يقدر واحد لانفيستيسور خدا واحد التيتر اللي كان في المارشي بريمير اول مره، من بعد واحد 3 شهور تاوغمونطا البري ديالو وبغى يبيعو. فين غادي يبيعو في المارشي سكوندير. هذاك الشيء علاش كنسميوه المارشي دوكازيون. بالنسبه للناس اللي كياخذوا لي زوبليكاسيون فهما كيكون عندهم الحق باش يصوتوا ويتخذوا قرارات في ديك لونتربريز. واما بالنسبه لي زوبليكاسيون ما تيكونش عندهم الحق انهم ياخذوا قرارات او لا يصوتوا. بالنسبه لي زاكسيون الا خديناهم كنربحوا عليهم لي ديفيدون. بالنسبه لي ديفيدون اللي كنربحوهم كيكون عندنا الحق اننا نصوتوا، اننا نتخذوا القرارات بالحق. الا خسروا كنخسروا حتى حنا، يعني كنتحملوا الربح والخساره. اما بالنسبه لي زوبليكاسيون فاحنا كناخذوا عليها لي زانتيغي تربحوا، سوا هما رابحين سوا هما خاسرين، حنا ديما رابحين. ديما كناخذوا لي زانتيغي ديالنا، ما سوقناش فيهم الا كانوا ربحوا ولا كانوا خسروا. كنشكركم على حسن التتبع ديالكم، نتمنى انكم تكونوا فهمتوا ونكون انني قدرت نفيدكم. نتلاقاو في فيديو مقبل ان شاء الله، وشكرا لكم.